اجل ارقى مقص. كسرتك، تعال. ثلاث مرات. لا، ديك والله مرة. يا معودة، طيب شو اسوي؟ شو اسوي؟ تبخر. تبخر. اللي تبن. ما هو تعال. هو كل شيء. طيب شو اسوي؟ عاد يتناوب، شو يسوي؟ ايه راح تتناوب، مو يتناوب بالله. ايش بيك؟ ارجع اتناوب. اذا تتناوب بالله. شلون يعني؟ لو سمحت، انا بلاي كان احترامك وما حكيت لك شيء. لو سمحت حبيبتي، ما حبيبتي ما وحق الله هسه فضحك. شفتوا تعاملوا وياي guys؟ اذا تاوبت مرة ثانية يا وائل، اقسم بالله، اقسم بالله راح تشوف شيء مو حلو. تدري تسوي؟ انزلوا. يلا، شو اسوي؟ وخر وخر. شنو شعورك؟ شنو شعورك اول ما شفتني؟ لعبة نفسي. لا، انه الشخص انا كنت يعني انا شلون كنت متحمس. تجيب live فيديو. اسمعي اسمعي، طيب خلينا نكمل، خلينا نكمل، طيب. وخر، وخر. إيه، خلينا نكمل، خلينا. المهم جد كان شعوري انه بدي اعرف شخصيتك على الواقع، لانه انا وياه يا جماعة على الانترنت، على الاتصالات، على كل شيء دائما نتعارك، دائما مستحيل مستحيل يعني. فقلت هلا على الواقع كمان نتعارك، طلعنا نتعارك بلا زود. توم وجيري، اي انت تريد توم لو جيري؟ واي. هسه يا هو توم يا هو جيري. انت الفارة. لا، انت الفارة، انت انت الفارة. انت تشبهين الفارة. امشي. والله تشبهين انا الفارة. البزونة، انا يا البزونة. بزونة، انت تشبهين فارة. لا، انا ما اريد، انا اريد المياو. انت عتوي، انت. انا عتوي.